Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fin de la séance d'aujourd'hui, on va parler à propos de la comptabilisation des subventions reçues ou accordées par l'entreprise. Les entreprises peuvent recevoir des subventions de l'État. Ça veut dire que les entreprises يمكن لهم أنهم يتوصلوا بإعانات. يعني ملي تنهضروا على دي سوبفونسيون تنهضر على إعانات. هاد الإعانات اللي ممكن انه يتوصلوا بها لي زونتربريز ممكن انهم يتوصلوا بها من ليطا من لي كوليكتيفيتي لوكال يعني الجماعات المحليه او بيان من اي اونتيتي كما كان النوع ديالها يعني شركه وحده اخرى ولا اي حاجه مهم اننا تنتوصلوا بواحد الاعانات. Alors comme elles peuvent accorder des subventions يعني les entreprises حتى هما يمكنهم انهم حتى هما يعطيو des subventions يعني حتى هما يعطيو اعانات soit les filiales اللي هما تابعين ليهم او بيان ممكن انه يعطيوها يعني دي زونتربريز وحده اخرين واخا يكونوا ما تابعينش ليهم بيان الوغ هادو تيتسمى دي سوبفونسيون اكوردي. الوغ هنا غنستافدوا بانه كاين جوج الانواع ديال لي سوبفونسيون لا بغينا نقسموهم بعدا. كاين لي سوبفونسيون روسو اللي حنايا تناخذوهم تنتوصلوا بهم وكاين لي سوبفونسيون اكوردي يعني اللي لونتربريز هي اللي تتعطيهم. غادي نهضروا على الاولين لي سوبفونسيون اللي هما غوسو. بالنسبه لي سوبفونسيون غوسو يعني واحد الفلوس اللي حنا غادي نتوصلوا بها اللي بالنسبه لينا تتكون برودوي يعني هادو غنلقاوهم في الكلاس 7 اللي هما لي سوبفونسيون غوسو فلوس غتدخل لينا لونتربريز الوغ بالنسبه لينا هادو تمثلوا لينا دي برودوي. اما بالنسبه لي سوبفونسيون اللي هما اكوردي يعني لي لونتربريز هي اللي تتعطيهم من عندها هادو شنو غيكريو لينا واحد لا سورتي دارجون يعني حنا غنخرجوا الفلوس من عندنا وغنعطيهم اعانات. الوغ هنا بالنسبه لينا غيكونوا دي شارج. الوغ كما قلت لي سوبفونسيون غوسو راه بالنسبه لينا دي برودوي ولي سوبفونسيون اكوردي بالنسبه لينا سو سون دي شارج. الوغ غنشوفوا بحاجه وبحده. Bien. Alors, on commence par grand 1 les subventions reçues par l'entreprise. يعني الإعانات اللي غتوصل بها l'entreprise اللي غتاخذها هي. يعني الفلوس اللي غتدخل ليها من هاد الإعانات. Les subventions reçues par l'entreprise sont de 3 types. يعني عندنا ثلاثة ديال الأنواع ديال les subventions reçues. Ça veut dire بأن l'entreprise ممكن ليها أنها توصل بثلاثة ديال الأنواع ديال الإعانات les subventions. selon leur destination ولكن كل وحده منهم لاش تصلح حنا غنشوفوا بوحده. alors les subventions reçues par l'entreprise تتقسموا لثلاثه. il y a les subventions d'exploitation, il y a les subventions d'équilibre, les subventions d'investissement. ثلاثه عقلوا لهم ثلاثه ديال لي سوبفونسيون اللي ممكن اننا نتوصلوا بهم واللي بالنسبه لينا تيكونوا لينا ان برودوي. subventions d'exploitation, les subventions d'équilibre et les subventions d'investissement. Alors, la séance d'aujourd'hui, غنقتصروا على جوج. يعني غنشوفوا les subventions d'exploitation و les subventions d'équilibre اللي هما قرابين لبعضياتهم في لا كونطابيليزاسيون. اما بالنسبه لي سوبفونسيون دانفستيسمون هادو عاوتاني فيهم شويه ديال لي ديتاي اللي غنخليهم باش نديروهم في فيديو واحد اخر. سي بيان. الوغ فهاد لا سيونس كما قلت غنشوفوا جوج subventions d'exploitation subventions d'équilibre. Bien, alors on commence par les subventions d'exploitation. شنو هما des subventions d'exploitation? Ce sont des subventions dont bénéficie اللي تستفد منهم l'entreprise pour lui permettre. L'objectif علاش تنشدو هنا ولا علاش ليطا مثلا تعطينا هاد des subventions d'exploitation. Premièrement, c'est pour compenser يعني تنعوض l'insuffisance de certains produits d'exploitation. مثلا أنني les produits ديالي d'exploitation, les produits qui concernent le cycle d'exploitation, يعني soit la vente ديال les marchandises ou la vente ديال les biens et services produits par l'entreprise qui constituent l'activité principale de l'entreprise هادو غير كافيين أنهم يغطيو لي les charges ديالي. alors شنو تدير الدولة تعطيني إعانات على هاد لي برودوي ديكسبلوطاسيون اللي هما غير كافيين و باش ما يوقعش عندي واحد بروبليم في لو سيكل ديكسبلوطاسيون. بيان او بيان العكس ou bien de faire face à des charges d'exploitation. تيكونوا عندي des charges d'exploitation اللي هما طالعين اللي ما تنقدرش انني نغطي عليهم بلي برودوي اللي عندي. و بيان سور مي تنقول انايا
عندي دي شارج اللي طالعين ما قدرش انا نغطي عليهم. هذا اوتوماتيكمون يقدر يعطيني واحد يعني ديزيكيليبر او نيفو ديال الريزولتا ديالي، اني الريزولتا ديالي غطلع لي بيرت. سي بيان. الوغ بور سا شنو تنطلب ولا ليطا هي تعطيني واحد الاعانه على وديت les activités d'exploitation ديالنا. C'est bien. Alors, نهضروا على les subventions d'exploitation reçues par l'entreprise فين تيتكونطابيليزاو، وشنو هي الطريقه اللي تنكونطابيليزيوها بهم. Alors, les subventions d'exploitation reçues par l'entreprise sont inscrites au crédit du compte. Bien sûr, اللي حنا قلنا بالنسبه لينا les subventions reçues et constituent شنو برودوي، يكون بالنسبه لنا برودوي. الوغ غنسجلوها فين؟ في الكريدي، لان فلوس غتدخل لينا من هذه السوبفونسيون اللي غيتسجلوا او نيفو ديال الكريدي اللي في الكونت اللي هو 7161. هذا بالنسبه لي سوبفونسيون ديكسبلواتاسيون غوسو، تنسجلوهم في الكريدي، اون دوا كريديتي هذا لو كونت اللي هو 7161 subvention d'exploitation. Et la contrepartie ديال هاد لي سوبفونسيون فين غتكون في الديبي. alors on doit débiter le compte soit le compte اللي هو 34512. هذا في الحاله الى مازال ما توصلش، يعني مثلا علمتني الدوله على اساس انها غتعطيني واحد الكريد ماشي كريد، غتعطيني واحد سوبفونسيون واحد الاعانه، ولكن انايا مازال ما توصلتش بها. سي بيان. الوغ اون اتوندون باش انني نتوصل بها تنسجلها في هذا الكونت اللي هو 34512 اللي هو سوبفونسيون ديكسبلواتاسيون ا ريسيفوار، يعني غنتوصل بها ا ريسيفوار. سي بيان. هذا في حاله ما اذا توصلت بالاشعار، يعني قالت لي الدوله راه غنعطيك واحد سوبفونسيون ولكن راه مازال ما توصلتش بها، ممكن انني نسجلها، ولكن تنسجلها في هذا لو كونت، يعني تنسجل بطبيعه الحال السوبفونسيون ديالي او نيفو ديال الكريدي، وفي الديبي تنستعمل هذا الكونت اللي هو سوبفونسيون ديكسبلواتاسيون ا ريسيفوار. ولا كنت توصلت بها غيالمون فلوس، يعني سواء عن طريق يعني ان شيك، يعني غتدخل عندي لا بونك، ولا ليسبيس غتدخل عندي لا كيس، تنسجلها في لو كونت دو تريزوري. الوغ باش نفهموا اكثر هادشي اللي قلت دابا، غنشوفوا دي زيكزومبل اللي غيوضحوا لنا كاع الحالات اللي ممكن انهم يكونوا. نهضروا على الحاله الاولى بالاكزومبل الاول. لونتربريز سام a reçu توصلات le 1/3/2019 une prime d'incitation، توصلات واحد البريم d'incitation à la création d'emploi. سي بيان. اذا توصلات بواحد البريم تشجيعا على ايش؟ باش تشجعني لانسيتاسيون انكوراجمون على انني ندير واحد لا كرياسيون دومبلوا، يعني نزيد نخدم الناس. بيان. بشحال؟ 12000 درهم بار شيك، يعني صافي هنا توصلت بهاد البريم. سي بيان. اللي هي بار شيك، يعني صافي عندي الشيك ديالي. الوغ هنا خصني نسجل بان هاد الفلوس دخلات. الوغ البريم دانسيتاسيون لاياش؟ الكرياسيون دومبلوا، تشجيع على الكرياسيون دومبلوا. تنعرفوا بان الى انايا خدمت الناس، هاد الناس اللي تنخدمهم بالنسبه ليا سو سون دي شارج، يعني شارج دو بيرسونيل. والشارج دو بيرسونيل تنعرفوا انه تنسجلوهم في البوست اللي هو 617، يعني كاع داكشي اللي هو لي شارج دو بيرسونيل، يعني 61 ياك، يعني البوست اللي تنستعملو كله تيبدا ب 617. سي بيان. الوغ حنا ناخذوا غير الروبريك اللي هي 61 شكون هما لي شارج ديكسبلواتاسيون. صافي دير انا لا خدمت الناس اكثر غنولي نعطيهم دي سالير، وهاد لي سالير شنو غادي يطرا؟ لي سالير بالنسبه ليا سو سون دي شارج. وإن نوع ديال لي شارج؟ لان حنا عارفين عندنا ثلاثه الانواع ديال لي شارج، عندنا لي شارج ديكسبلواتاسيون، وعندنا لي شارج فينونسيير، ولي شارج نون كورونت. ولكن حنا تنعرفوا بانه لي شارج ديال البيرسونيل تيدخلوا في لي شارج ديكسبلواتاسيون. سي بيان. اذا هنا هاد الاعانه اللي جاتني، هاد البريم اللي جاتني باش تعاونني فاش؟ في لي شارج ديكسبلواتاسيون. سي بيان. اذا بالنسبه ليا سي اون سوبفونسيون ديكسبلواتاسيون. Alors, كيفاش غندير لا كونطابيليزاسيون؟ كما قلنا اون دوا كريديتي لو كونت لا دات، ما ننساش لان توصلت بها انا فوقاش في لو 1/3/2019. الوغ في لا دات اللي توصلت بها انا لو 1/3/2019 غنسجل سوبفونسيون ديكسبلواتاسيون روسو دو ليكزارسيس. بيان. الوغ هنا كما شفتوا انا توصلت بشحال؟ ب 12000 درهم. عندنا واحد النوطي بيان اللي غنعتبروها في كاع لي زيكزومبل ديالنا اللي غيجيو من بعد. لونتربريز اي اسوجيتي على تي في ا، يعني خاضعه النظام ديال تي في ا بالريجيم اللي هو ديال 20%. سي بيان، يعني بلو طو ديال 20% ولا ريجيم دو ديبي. هادشي راه تنكونوا ديجا قرينا حنا في لا كونطابيليتي، ريجيم دو ديبي و تي في ا عندنا شحال؟ عندنا 20%. الو هنا توصلت انا ب 12000 درهم. كما لاحظتوا هنا ما قال لي لا تي تي سي لا اور تاكس. الو حنا لما قال لك لا لها تي تي سي ولا اور تاكس،
حنا تنعتبروها على اساس ان راها تي تي سي. بحال قال لك مثلا هنا توصلنا ب 12000 درهم. الوغ ديك 12000 درهم تنقسمها، شنو تندير بيسكو لا تي في ديالي راها 20%، الوغ تو سامبلومون 12000 درهم تنقسمها على 1 زائد لو طو، 1 زائد لو طو، ولو طو اللي عندي راه هو 20% اللي هي 0.2. اذا غنقسم على 1 زائد لو طو اللي هو 0.2 غيعطيني 1.2. اذا شديت 12000 وقسمتها على 1.2 عطاني الاور تاكس ديالي اللي هو 10000 درهم. سي بيان، غنضربها ب 0.2 باش تعطيني التي في اللي هي 2000 درهم. اذا هنا بحال قسمتها اور تاكس 10000 درهم والتي في لابار ديالها غيجي 2000 درهم، لان ما نساوش سي ان برودوي، ان برودوي اللي خاضع حتى هو لا تي في. اذا عندنا 10000 اور تاكس و2000 ديال لا تي في. الو اون توتال شحال غيدخل عندي لو كونت بونكار؟ غتدخل عندي 12000 درهم. سي بيان، الوغ 12000 درهم هي اللي توصلت بها كوم سوبفونسيون اللي هي ديكسبلواتاسيون. جيسبر بان الامور راه واضحه. تو سامبلومون كما قلنا الا توصلنا غيالمون بلا سوبفونسيون تنكريديتيها في هذا لو كونت هذا وما نساوش لا تي في. واضح؟ ما عدا الا قال لي مثلا راه توصلت ب 12000 اور تاكس، اور تاكس بحال مثلا يقول لي 10000 اور تاكس، انا عاد ديك الساعه غادي نزيد تي في، يعني غندير المونطون ديالي اللي قالوا لي هما في الاصل راه اور تاكس، غنشج داك الاور تاكس نحطوه هنا في سوبفونسيون، وعاد انا نكالكولي لا تي في اللي مثلا هنا عندي 2000 درهم ونحطها، والفلوس اللي غنحسبها اللي دخلت ليا لو كونت راه هو داك التوتال اللي هو تي تي سي، يعني سوبفونسيون اور تاكس زائد لا تي في. سي بيان، الوغ ليبيلي الشيك ديالنا اللي توصلنا به. بيان، الوغ هنا كما شدينا هاد السوبفونسيون وسجلنا اوتوماتيكمون بان دخلت لا بنك لان حنا توصلنا غيالمون بلو شيك. نشوفوا الحاله الثانيه. هذا ليكزومبل الاول تنتمنى انه يكون واضح، حتى ما كانش واضح ما فيها باس انكم تخليو لي كيسيون ديالكم او نيفو ديال لي كومونتير. بيان، الوغ ندوزو الحاله الثانيه. الوغ في هذه الحاله الثانيه ليكزومبل الثاني غنشوفوه باش نفهموا البروبليم اللي واقع. الوغ هنا لو 3 دو 2019 3 في شهر جوج ديال 2019 لونتربريز سام ا روسو لا نوتيفيكاسيون. هنا توصلت بواحد الاشعار ديالاش بانها راه غتاخذ واحد البريم دانسيتاسيون، لا نوتيفيكاسيون دو بريم دانسيتاسيون على لا كرياسيون دومبلوا دو 12000 درهم. هنا توصلنا بواحد الاشعار اللي تيقول لنا باننا راه غنتسلموا ماشي تسلمنا، غنتسلموا واحد الاعانه اللي فيها 12000 درهم. بيان، الو هنا مازال ما توصلناش بالفلوس، يعني توصلنا غير بالاشعار. الو هنا واش غنديروا اكريتور في هاد لاطات ولا ما غنديروهاش؟ غنديروا ليكريتور. الو هنا في لو 3 دو 2019 شنو غنديروا؟ ها هو عندنا لو 3 دو 2019. هنا غنسجلوا سوبفونسيون ديالنا، ها هي سجلنا في الكريدي اللي بالنسبه لنا سي ان برودوي سوبفونسيون ديكسبلواتاسيون روسو ديكزارسيس اللي هي 10000 درهم اي ايتا تي في فاكتوري كما قلنا لان لي سوبفونسيون عقلوا راه تتكون عليهم لا تي في. الوغ ايتا تي في فاكتوري المونطون ديالها اللي هو 2000 درهم كما قلنا 12000 درهم ما قالوا لنا عليها والو، ما قال لك لا اور تاكس لا تي تي سي، يعني تنعتبروها تي تي سي بار ديفو. اذا حيدنا الاور تاكس والتي في، غير هاد 12000 درهم اللي غتدخل ما دخلاتش، مازال ما دخلاتش. اذا فين غنسجلوها؟ الوغ غنسجلوها فاش في هاد لو كونت هذا، لان حنا توصلنا غير باشعار مازال ما توصلناش بالفلوس. اذا سجلنا هاد 12000 درهم 12000 درهم باردون في هاد لو كونت اللي هو سوبفونسيون ديكسبلواتاسيون شنو قلنا حنا ا ريسيفوار. هناك بحال ديك ليكريتور ديال لي ريغولاريزاسيون اللي تنشوفوا في لي زيكريتور دانفونتير. سي بيان، الوغ سوبفونسيون ديكسبلواتاسيون ا ريسيفوار يعني اللي غنتسلموها. علاش؟ لان حنا توصلنا غير باشعار مازال ما توصلناش بالفلوس غيالمون. صافي سي بيان. اذا هنا شجنا السوبفونسيون قلنا بالنسبه لنا هاد السوبفونسيون ديكسبلواتاسيون ا ريسيفوار اللي غنتسلموها من بعد. بيان، شنو طرا من بعد؟ لو 1 3 2019 لو 1 3 2019 elle يعني لونتربريز ديالنا مالها elle reçoit le montant de la prime. هنا في لو 1 3 2019 يعني من بعد تقريبا واحد الشهر وشي يومين توصلنا بلا بريم بار شيك. مزيان، اذا هنا شنو غندير في ليكريتور ديالي؟ لو 1 3 2019 ماشي غنعاود عاوتاني نسجل سوبفونسيون مره اخرى، لا، لان بالنسبه لي هاد السوبفونسيون انا هادي ديجا حطيتها في هاد الكونت هذا تنعتبروك بحال واحد الكونت داتونت، يعني تيبقى محطوط فيه داك المونطون تيتسنى تيتخلص. سي بيان، الوغ لان هنا هاد الفلوس انا غنتوصل بها، تنتسنى انني نتوصل بها. من توصلت بها شنو غندير؟ تو سامبلومون اون دوا انولي، غنانولي هاد الكونت لان ما بقاتش ا ريسيفوار، صافي دابا راها غوسو.
C'est bien, cette subvention elle est reçue. Alors, je t'en annuler le compte qui est subvention d'exploitation à recevoir, elle n'a pas à recevoir. Ça fait d'abord dina. Ou t'en le moyen de paiement, les n'a un compte de trésorerie, les n'a par chèque, bien sûr, banque. Alors, subvention d'exploitation les comptes à recevoir, ça fait tout ça. Et d'un annuler le compte ou درنا بانها هاد الفلوس هادي راه دخلت لو كونت بونكير ديالنا اللي هو 12000 درهم سي بيان. اذا الا كان عندكم ليكزومبل يعني ولا ليكزارسيس اللي غتخدموا عليه يعني فيه هكذا يعني المره الاولى تتوصل باشعار والمره الثانيه حتى تخلص ضروري غتخدمها بهذه الطريقه. الوغ من غتوصل باشعار دير هاد الكريتور هادي ومن غتخلص غيالمون يعني غتشد الفلوس غدير هاد الكريتور الثانيه يعني غتانولي هاد الكونت اللي هو سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون ا ريسيفوار وهنا دير لو كونت لي دو تريزوري اللي انت توصلتي به بالفلوس ديالك اللي هنا استعملنا بنك لان كان عندنا شيك. سي بيان، نتمنى الامور انها تكون واضحه. نشوفوا حاله ثالثه. الحاله الثالثه اللي هي ممكن حتى هي تكون هي هذه الحاله هذه. لونتربريز سام a reçu au cours de l'exercice 2018 يعني توصلت يعني في خلال ليكزارسيس 2018 في 2018 يعني في ليكزارسيس ديال 2018 توصلت بواحد لا نوتيفيكاسيون بواحد الاشعار دالاش دار واحد البريم دانسيتاسيون على كرياسيون دومبلوا اللي هي بيان سور كما شرحت في الاول سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون سي بيان لان هي تتغطي لنا على واحد لا شارج ديكسبلوطاسيون مزيان بشحال ديال 12000 درهم. مي شنو المشكل فوقاش توصلنا حنا بهاد هاد النوتيفيكاسيون توصلنا بها في 2018 سكلار الاشعار توصلنا به في 2018 على اساس ان هاد السوبفونسيون غناخذوها في 2018. مي شنو قال لي هنا aucune écriture n'a été enregistrée ولكن ما داروا حتى écriture لان علاش نورمالمون كانت فاش هما توصلوا بداك الاشعار نورمالمون كان خصهم يديروا هاد ليكريتور بحال اللي درنا حنايا يعني سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون ا ريسيفوار ولكن هما ما داروا حتى écriture سي بيان. ومن بعد في لو 13 1 ديال 2019 يعني حتى 2019 يعني من بعد اكزرسيس واحد اخر يعني العام اللي من موراه حنا توصلنا بلا نوتيفيكاسيون في 2018 ولكن ما داروا حتى اكريتور وحتى 2019 عاد توصلنا بالفلوس elle reçoit l'entreprise ديالنا لو مونطون دو لا بريم بار شيك يعني في 2019 هنا غنعتبروها اون اكريتور دو ريغولاريزاسيون بحال لي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون اللي تنديرو. الوغ حنا من غنوصلوا لا فان ديال 2018 يعني في لانفونتير ديالو اللي هو لو 31 12 2018 في لانفونتير ديالو حنا توصلنا بالنوتيفيكاسيون باننا غناخذوا واحد سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون في 2018. اذا هذا برودوي اللي تنعتبروه برودوي ديال 2018 سي بيان ولكن المشكل ان الفلوس ما وصلتنا حتى ل 2019. اذا هنا تلقاو واحد التداخل ما بين جوج ديال لي زيكزارسيس وحنا هنا عندنا برينسيپ اللي هو مهم بزاف اللي هو برينسيپ دو سيباراسيون دي زيكزارسيس يعني خصنا نسيباريو ما بين لي شارج ولي برودوي ديال كل اكزارسيس. الوغ حنا بالنسبه لينا هذا البرودوي هذا اللي هو سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون واش هو ديال 2018 ولا ديال 2019 راه هو ديال 2018 لان حنا الاشعار توصلنا به ب 2018 الوغ خصو يتحسب على 2018. دا الشيء حنا علاش من غيوصل لانفونتير ديال 2018 خصنا نديرو هاد ليكريتور غنقولوا بان في 2018 لان هما ما داروا حتى اكريتور قال لك حتى اكريتور ما دارت الوغ حنا في لانفونتير خصنا ضروري نديرو هاد ليكريتور في لانفونتير ديال 2018 غنقولوا بان راه غناخذوا واحد سوبفونسيون ها هي سجلنا في الكريدي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون روسو ديكزارسيس 10000 درهم يعني اور تاكس اي ايتا تي في فاكتوري اللي هي 2000 درهم يعني نورمالمون غتدخل ليا 12000 درهم ولكن راه مازال ما دخلتش. شنو غنقول ليها غنقول بالنسبه ليا هذه راها سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون ا ريسيفوار يعني هنا غتستعمل بحال ان كونت دو ريغولاريزاسيون سي بيان. الوغ غنقولوا بان سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون ا ريسيفوار اللي غنسلمها من بعد. علاش لان حنا الغرض ديالنا شنو هو ان هذا البرودوي هذا اللي هو سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون يتحسب لي على 2018 لان انا توصلت بلا نوتيفيكاسيون فوقاش في 2018 سي بيان. الوغ ومن بعد فاش غنتوصل يعني بالفلوس غيالمون مثلا هنا في لو 13 1 2019 elle reçoit le montant يعني توصلت به بار شيك تو سامبلومون عادي. شنو غندير غنانولي هاد لو كونت سي بيان اللي هو سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون ا ريسيفوار او بيان يعني نعتبروها كوم انولاسيون ولا غنقول مي جاتني فلوس يعني فلوس جاتني من ديك السوبفونسيون اللي كنت انايا تنتسناهم سي بيان. الوغ سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون ا ريسيفوار
باردون هنا خصها تكون 12000 درهم. هنا غير خطا في ليكريتور. هنا غتكون 12000 درهم. 12000 درهم تصحح هنا هاد الشتا 12000 درهم. الوغ هنا غتدخل ليا لا بونك ديالي شحال 12000 درهم. سي بيان. الوغ هنا بالنسبه ليا في ليكريتور ديالي غتكون 12000 درهم و غتدخل ليا لو كونط بونكير ديالي اللي هو 12000 درهم. صافي عقل نعاود نقولها هذا غير ايرور دو فراب. هنا خصها تكون نورمالمون 12000 درهم. سي بيان. الوغ صافي في لو 13 1 ديال 2019 يعني من غنتوصل بديك السوبونسيون اللي كنت نورمالمون تنتسنى انا نتوصل بها. الوغ غنسجل لها في هذا لو كونط اللي هو غنسجلو في الكريدي سوبونسيون ديكسبلوطاسيون ا ريسيفوار اللي هي انولاسيون. وغيدخل ليا بيان سور هاد الفلوس ديال 12000 درهم غتدخل ليا لو كونط بونكير. سي بيان. الوغ ماتنون غندوزو لاياش غندوزو يعني نوع واحد اخر من لي سوبونسيون اللي هو سوبونسيون ديكيليبر. تنتمنى بانكم تفهموا هاد ثلاثه الحالات اللي هضرت عليهم. يعني الحاله الاولى انني توصلت بالفلوس ديالي ديريكتومون يعني اوتوماتيكمون سجلتهم بان ندخلوا لو كونط بونكير. الحاله الثانيه اللي تنكونوا في نفس ليكزارسيس يعني ديما في نفس ليكزارسيس ولكن على اساس انني توصلت بواحد الاشعار هو الاول عاد من بعد تخلص بالخلاص يعني عاد داز ديال الخلاص يعني تيكونوا هاد لي دو زيكريتور. عاد ليكزومبل الثالث اللي شفناه اللي تيكون فيه مثلا داخلين جوج ديال لي زيكزارسيس يعني الاشعار توصلت به في اكزارسيس والبايمون غيكون حتى الاكزارسيس اللي موراه يعني تنتعاملوا معاه بهذه الطريقه هذه. سا بيان. الوغ كما قلنا لي سوبونسيون ديكسبلوطاسيون الغرض منهم شنو هو؟ سواء انني نغطي واحد لي برودوي ديكسبلوطاسيون يعني نوغمونتي لي برودوي ديكسبلوطاسيون ديالي. سي بيان. ولا نغطي على لي شارج ديكسبلوطاسيون. الوغ هاد سوبونسيون تتكون عندها علاقه سوا بلي برودوي هاد سوبونسيون ديكسبلوطاسيون سوبونسيون ديكسبلوطاسيون تتكون عندها علاقه سوا بلي شارج ديكسبلوطاسيون ولا بلي برودوي ديكسبلوطاسيون. داكشي علاش تنسميوها حنايا سوبونسيون ديكسبلوطاسيون. سي بيان. الوغ اون باس ماتنون كما قلت النوع الثاني اللي هو ما تختلفش بزاف في لي زيكريتور وبنفس الطريقه. داكشي علاش قلت انا نجمعهم في فيديو واحد اللي هما لي سوبونسيون ديكيليبر. الوغ سو سون دي سوبونسيون دون بينيفيسي لونتربريز اللي تستافد منهم لونتربريز بور كومبونسي يعني باش تعوض اون توت او بيان اون بارتي يعني الكل يعني ولا جزء مناش من لا بيرت. الوغ هنا من تلقى راسي بانني عندي واحد لا بيرت يعني تنكونستاتي واحد لا بيرت او نيفو ديال الريزولتا ديالي يعني تتكون عندي واحد الريزولتا اللي خرجت ليا لو ريزولتا اللي غتخرج بالموا. الوغ هنا بالنسبه ليا داك لو ريزولتا ديالي تنقول لو ريزولتا ديالي سي كلير لان لو بالفرنسي بالنسبه لينا الريزولتا راه ماسكولين اون دي لو ريزولتا وبالفيمينا النتيجه باردون بالعربيه سي فيمينا انا تنقولوا النتيجه. الوغ داكشي علاش بديت تخلطوا الامور. الوغ بالنسبه لينا الريزولتا ديالنا اللي غتخرج اللي كانت بالنسبه لك اون بارت هنا تطلب من الدوله انها تعطيك واحد الاعانه باش تكومبونسي ديك لا بارت اللي غتكون عندك. واضح. الوغ دون سو كا علاش تعطيك هاد السوبونسيون؟ باش تقاد لا بارت اللي عندك لان علاش يكونوا لي شارج فوقاش تكون عندنا اون بارت بيان سور مي تيكونوا لي شارج ديالنا اكثر من لي برودوي. الوغ باش انا نقادهم نيكيليبريهم من هنا جات السميه باش نيكيليبري. سي بيان. باش نيكيليبري يعني تنزيد لان تنعرفوا السوبونسيون بالنسبه لنا برودوي. الوغ من غيدخلوا هاد لي سوبونسيون غادي يطلعوا لنا لي برودوي ديالنا باش يتساواو لنا مع لي شارج باش ما تبقاش عندنا لا بيرت. الوغ الغرض من هاد السوبونسيون هادي شنو هو؟ اننا نيكيليبريو لي برودوي مع لي شارج باش الريزولتا ديالنا ما تبقاش بالموا ما تبقاش بيرت. سي بيان. هذا هو الغرض. الوغ غير هاد كما قلت انا هاد السوبونسيون ديكيليبر ممكن ان الاعانات تعطاك يعني باش تغطي توتالمون ديك لا بيرت اللي عندك يعني تولي صافي ما تبقاش عندك لا بيرت ولا تقدر ان تعوض غير واحد لا بارتي غير جزء من ديك لا بيرت. بيان. الوغ داكشي علاش قلنا اون تو بيان اون بارتي يعني سواء ان غتغطي لينا لا بيرت كامله ولا غير اون بارتي منها. المهم الوغ لي سوبونسيون ديكيليبر مالهم سون انسكريت لان حتى هما بالنسبه لنا سو سون دي برودوي. فين غنسجلهم في هذا لو كونط اللي هو 7 عقلوا هاد الكونط هذا 7 ماشي بحال لي سوبونسيون ديكسبلوطاسيون لان لي سوبونسيون ديكسبلوطاسيون عندهم علاقه بالاكسبلوطاسيون
داكشي علاش تنسجلوهم في 7 يعني برودوي ديكسبلوطاسيون. مي هنا بالنسبه لينا هاد القضيه ديال لا بيرت، حنا لا بيرت تنعتبروه واحد الكا اللي هو اكسبسيونيل، يعني راه ماشي نورمال بان لونتربريز ديما غيكون عندها اون بيرت. الوغ هادي خصها تكون دو طون زون طون، يعني شي حاجه اللي هي اكسبسيونيل. بور سا حطيناهم في لي برودوي اللي هما نون كورون يعني اكسبسيونيل في الكونت اللي هو 7561 سوبفونسيون ديكيليبر. ولا كونت بارتي ديالها كما الحالات اللي شفناهم في لي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون. الا كنا مثلا توصلنا غير بالاشعار غنسجلهم في لو كونت اللي هو ايتا سوبفونسيون ديكيليبر ا ريسيفوار. ولا كنا تخلص يعني شدينا الفلوس غيالمون يعني توصلنا بالفلوس تنسجلهم في ان كونت دو تريزوري. الوغ لي زيكزامبل اللي غنشوفهم راه تقريبا بحال لي زيكزامبل اللي شفناهم بالنسبه لي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون يعني نفس لي كا. الوغ هنا غنشوفوا le 14/5/2019 l'entreprise Alcof a reçu la notification هنا توصلت بالاشعار d'une subvention بشحال ب 24,000 درهم destinée à compenser la perte globale. alors هنا الدوله عطاتني هاد السوبفونسيون هادي باش نغطي لا بيرت كامله يعني كاع لا بيرت اللي عندي. qu'aurait constaté l'entreprise au cours de cet exercice اللي كانت غتكونستاتيها هاد لونتربريز او كور ديال هاد ليكزارسيس هذا، لان كانت غتكونستاتيها لان دابا بيسكو غنشدو هاد السوبفونسيون ما غتبقاش عندنا لا بيرت. سي بيان. الوغ او كور دو سيت اكزارسيس بار شيك يعني توصلنا بها بار شيك، هنا صافي دير توصلنا بالفلوس غيالمون. الوغ ليكريتور اللي غندير في لو 14/5/2019 سوبفونسيون ديكيليبر روسو دو ليكزارسيس كما هنا شفنا 24,000 درهم، ما قالوا لنا لا اور تاكس لا تي تي سي، اذا هنا غنعتبروها تي تي سي وغنشدو هاد 24,000 غنقسموه على 1.2 اللي غتعطينا ان مونطون اور تاكس ديال 20,000 درهم وغتبقى لنا واحد التي ديال 4,000 درهم. سي بيان. الوغ هاد 20,000 درهم راه هي سوبفونسيون ديكيليبر روسو. سي بيان. و 4,000 درهم بالنسبه لينا راه هي لا تي في. الوغ هاد لي دو هاد الفلوس هادي راه توصلنا حنا بها ودخلت لينا لو كونت بونكير لان حنا توصلنا بالشيك. سي بيان. الوغ هنا درت بونك انا ممكن ديرو بونك ولا ديرو شيك ا لونكاسمون اللي بغيتو، لاني راه تنشوفوا في لي زوبيراسيون كورون ديجا شفنا هاد القضيه يعني سوا غندير شيك شيك اون بورتفوي سي با شيك ا لونكاسمون، سوا غندير شيك اون بورتفوي اللي توصلت بلو شيك وحاطو عندي، ولا مثلا غندير بونك. لي دو راهم جوست يعني درت شيك اون بورتفوي راه صحيحه هنا ولا درت بونك راه صحيحه. سي بيان. الوغ هنا نزيدو، انا ما تنبغيش نعطي لي ديتاي بزاف باش ما نربوكمش. سي بيان. الوغ المهم هنايا كما قلت لان توصلت بالشيك على حسب واش صرفتو ولا لا. الا كنت مازال ما صرفتوش راه تندير نورمالمون هنا شيك اون بورتفوي، وإلا كانوا صافي الفلوس راه دازوا ليا لو كونت بونكار راه تندير بونك. بيان. الوغ كما قلنا هاد الحاله كونستاتينا هاد المره سوبفونسيون ديكيليبر شفتوها اون طون كو برودوي ها هي في الكريدي و ايتا تي في ا فاكتوري والفلوس دخلت ليا لو كونت بونكار ديالي. بيان. كما قلنا ديما غنعتبروا على اساس ان هاد لي زونتربريز راه عندهم تي في ديال 20%. نشوفوا الحاله الثانيه. الحاله الثانيه اللي هو le 16/3/2019 l'entreprise Alcof a reçu la notification توصلت باشعار d'une subvention de 24,000 dirhams destinée à compenser يعني باش يعوض لنا لا perte globale ديالنا qu'aurait constaté l'entreprise au cours de cet exercice. لاحظتوا هنا في لو 16/3 توصلنا غير بالاشعار، ما عندناش الفلوس، مازال ما شديناش الفلوس، ما عندناش المويان دو ريغلومون اللي غنتخلصوا به. سي بيان. الوغ فوقاش غنتوصلوا حنا بالشيك بالفلوس ديالنا حتى لو 1/7/2019 يعني من بعد تقريبا واحد 4 شهور يعني 4 5 6 حتى لشهر 7 تقريبا واحد 4 شهور. سي بيان. عاد توصلت بالمونطون. الوغ حنا فاش توصلنا بالاشعار نورمالمون تنديروا هاد ليكريتور هادي في لو 16/3/2019 غنسجلوا السوبفونسيون ديالنا هي سوبفونسيون ديكيليبر روسو ديكزارسيس بالمونطون اور تاكس ايتا تي في فاكتوري 4,000 درهم. غير هنا بيان سور لو مونطون هذا 24,000 درهم مازال ما توصلناش به. داكشي علاش درنا هنا شنو درنا سوبفونسيون ديكيليبر ا ريسيفوار اللي غنتوصلوا به من بعد. سي بيان. يعني ما يمكنلكش هنا دير موين دو بايمون لان اصلا ما عندكش، واضح ولا لا؟ اذا انت تسجل بان راه غنتوصل بها من بعد. الو فوقاش توصلنا حنا بالفلوس في لو 1/7/2019. الو شنو درنا في لو 1/7/2019 تو سامبلومون اون انولي هاد لو كونت اللي هو سوبفونسيون ديكيليبر ا ريسيفوار لان ما بقاش ا ريسيفوار صافي توصلنا به. الو انولينا هاد الكونت هذا ب 24,000 درهم وسجلنا بيان سور لان توصلنا باغ شيك، اذا الفلوس غتدخل لنا لو كونت بونكار ديالنا اللي هو الفلوس اللي غنتوصلوا بها اللي هي 24,000 درهم. صافي سي بيان. الوغ هنا كما قلنا في الحاله الى
توصلتي اولا بالاشعار وعاد من بعد غيكون لو بايمون. ضروري غدير هاد لي دو زيكريتور. فاش غتوصل بالاشعار غدير هاد ليكريتور هادي، وفاش غتخلص غيالمون غدير هاد ليكريتور هادي. مي هنا فيها اتونسيون موين دو بايمون، لان يقدر يكون مثلا اسبيس غدير كاس، ولا شيك بوستو غدير هنا كونت دو شيك بوستو. سي بيان على حسب يعني الموين دو بايمون اللي غنتخلص به انايا. بيان لي بيلي بيان سور النيميرو ديال لو شيك. هذه الحاله الثانيه. الحاله الثالثه وهي الاخيره، يعني نتوما في لي زيكزامان ديالكم ولا داكشي راه غتحط واحد من هاد ثلاثه الحالات، صافي دير ضبطتيهم بثلاثه راه ما يكونش عندك مشكل. سي بيان ندوزو الحاله الثالثه كما شفنا بالنسبه لي سوبفونسيون يعني ديال ديكسبلواتاسيون. غنشوفوا نفس القضيه بالنسبه لي سوبفونسيون ديكيليبر، غير هنايا غنعتبروا على اساس انه عندنا جوج ديال لي زيكزارسيس. ديال القضيه ان تيكون عندك جوج ديال لي زيكزارسيس، يعني غتوصل بالاشعار في واحد ليكزارسيس وليكزارسيس اللي موراه عاد يكون لو بايمون، يعني بنفس الطريقه اللي تريطينا بها لي سوبفونسيون ديكسبلواتاسيون. غير هنا الكونت هو سوبفونسيون ديكيليبر. Bien. Alors, في هذه الحالة l'entreprise Alcof a reçu توصلت au cours de l'exercice 2018 نفس الحالة la notification يعني توصلت غير بالإشعار دين سوبفونسيون ديكيليبر ديال 24000 درهم، يعني توصلت بالإشعار بأن غتوصل بواحد سوبفونسيون ديكيليبر سوبفونسيون لاحظتوا سوبفونسيون ديكيليبر ديال 24000 درهم. واضح ولا لا؟ الو هنا ولكن في 2018 ما داروا حتى اكريتور، يعني في ديك الوقيته اللي هما توصلوا بلا نوتيفيكاسيون ما داروا حتى اكريتور، وهذا راه غلط نورمالمون، اللي كانوا خصو يديروا ديك ليكريتور اللي شفنا حنا في ديك لاضات اللي توصلوا بها هما بالاشعار، يعني باش يديروا سوبفونسيون ديكيليب ا غوسوفور، لكن ما داروهاش. حنا بحال غنصحوا هذه القضيه من غيوصل 31 12 2018 اللي هو لانفونتير، غنقولوا حنا كنا توصلنا بواحد النوتيفيكاسيون على اساس واحد سوبفونسيون ديكيليبر، ولكن راه مازال ما توصلناش بالفلوس ديالها. اذا شنو غنديروا؟ غنسجلوا، لان هنا غيكون سيباراسيون ديال البرانسيب ديال السيباراسيون ديال لي زيكزارسيس، وهذا لو برودوي راه تابع ل 2018، يعني هاد سوبفونسيون ديكيليبر راه سي ان برودوي اللي هو تابع لاكزارسيس 2018. اذا خصنا نسجلوه دابا في 2018 31 12 2018 بحال غنديروا لا كوريكسيون، غنديروا سوبفونسيون ديكيليبر غوسو دو ليكزارسيس اللي هي 20000 درهم يعني hors taxe, et ta TVA facturée 4000 درهم, et subvention d'équilibre à recevoir, تنسميو هذا الكونت لان مازال ما شديناش هاد الفلوس هادي 24000 درهم. سي بيان. الوغ حنا بحال درنا لا كوريكسيون، لان نورمالمون هاد ليكريتور هادي كانت خصها دار في لاضات اللي توصلنا حنا بلا نوتيفيكاسيون. سي بيان. الوغ بيسكو هما ما داروهاش حنا غنضطروا اننا نديروها كعمليه ديال التصحيح، يعني واحد الريغولاريزاسيون. سي بيان. الوغ فوقاش توصلنا بالفلوس؟ توصلنا بهم حتى العام اللي موراه، حتى ليكزارسيس اللي موراه، يعني في لو 22 2019. الوغ حنا ملي غيوصل لو 22 2019 وصلنا الشيك، شنو غنديروا؟ تو سامبلومون غادي تانولي هاد ليكريتور هادي على اساس اننا حنا ديجا درنا ليكريتور، يعني خصنا نانولو هاد ليكريتور هادي اللي هي سوبفونسيون ديكيليبر ا غوسوفوار ب 24000 درهم، يعني المونطون اللي هو كامل تي تي سي كما مسجل هنا، لان هذه انولاسيون ديالها بنفس المونطون 24000 درهم. او بيسكو حنا شدينا الشيك، الوغ المونطون ديال هاد السوبفونسيون غيدخل لو كونت بونكار ديالي اللي هو 24000 درهم. سي بيان. وهنا الشيك ديالنا. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا الحالات اللي ممكن انه نوقعوا فيهم الا كانوا عندنا دي سوبفونسيون، سوا دي سوبفونسيون اللي هما ديكسبلواتاسيون ولا دي سوبفونسيون اللي هما ديكيليبر. نتمنى ان كما قلت يكونوا الحالات بالنسبه لكم راهم واضحين. Et c'est sûr, il y a quand même des questions, il ne faut pas hésiter بأنكم تخليهم لي au niveau de les commentaires. C'est bien. Alors, on s'arrête à ce niveau. Inch'Allah, في la vidéo اللي غنديروا من بعد في إطار ديال les subventions غيكون على les subventions d'investissement.